تحية للمتابعين قناة سميرة غير الخير. تحية الناس اللي دخلوا مع نعيمه البدويه، وشكرا نعيمه البدوية اللي جيتي عندنا في هذا المكان. ذبح لك الحولي في هذا المكان، كنفرقوا ثاني العجر كما وعدتك في هذا المكان. اخت نعيمه البدوية قلت لك ما يكون فيها الخير، وها هو كما كتشوفوا ها هو الخير ان شاء الله اللي غيتوزع في الدوار ديال في الجباله تفرح بن زروال. هذا هو الخير كما تشوفوا. وهذه ان شاء الله هي كما تشوفوا هي السياره، الحمد لله من تمر ما كاينش بحال السنيده، تمر الطحين هنا تبارك الله اللي غتستافد من هاد ان شاء الله. هذا غيستافدوا من 50 اسره باذن الله عز وجل. طلبوا الله تبارك وتعالى تقبل منا هاد الصدقة يا رب العالمين، ودائما في الصدقات ودائما في الخير. طلبوا الله تبارك وتعالى تكونوا على الخير وبخير. دمتم في القناة خير غير الخير. ما تنساوش من j'aime و partage، تابعونا ومولات فيديو ان شاء الله باذن الله عز وجل. اليوم كنتواجدوا في السوق الخميس امزري، نواحي تيت فرح بني زروال. حنا كنتواجدوا في الخميس ان شاء الله غادي اليوم نعطيو ديال رمضان باذن الله. هذا الحك تاع مطيشه، هذا العدس عدس، هذا خنشه ديال الشعريه، التمر، الحمص، الزيت، الطحين 50. هذا الطحين هذا حتى هو. طلبوا الله تبارك وتعالى التوفيق. هما ديال الصدقة ان شاء الله اللي تشارك السي عبد الواحد الزيد بخير وقناة الاخت سميرة غير الخير، وداروا هذا العمل الصالح هذا باذن الله. فيها التمر، الشعريه، الزيت، الطحين 50 خنشه، الزور ديال يا هذا الاخوان ديالي. تعاونوا تعاونوا ما تشوفون. الله تكون في ميزان الحسنات ان شاء الله يا رب العالمين. صداقه للوالدين باذن الله ان شاء الله باذن الله. هذه تي السخره ديال هذيك اللي خليها الاخرى ديال داري هذه. سير ديك ما تشد، ديك ما تشد. دير ما سير. هات خلي هذاك يطيح شي حاجة. كاين هادشي. سير هذا حمص. دير هذا اييه حمص، العدس، الشعرية، الزيت، الحكم، مطيشات، التمر، القهوة، السكر، اتاي. لا هادي 50000 50000. هاي 50 50. هذا 50 50 50. 25 25%. كل الصف فيه 25. صافي. حلو حلو. لا صافي لا لا. الله يرحم الوالدين. شكرا ولدي، الله يسهل لك. المهم حنايا جينا وصلنا للدوار كما تشوفوا، هي هذه الدار ومازال عندي تال هي هنا الطوموبيل مع العقبة ما مشاتش لينا. شتي فين عندي تال ديك الدار ما تشوفون. الحمد لله ها حنا غير انا والاخ الله يجازيه بخير كنحطوا السلعة كما تشوفوا. هو هذه السلعة ان شاء الله باذن الله. نطلبوا الله التوفيق والتيسير باذن الله. هي هذه قناة الخير، الله يعطينا ويعطيكم الخير. شكرا المتبعين ديالنا، نبغيكم ديروا j'aime و partage لهاد السخره هذه باش الناس تشجع وتعاون خوتها. ماذا بهم الانسان عنده شوية العشر يعاون خوه، عنده واحد شوية المال زيد يعاون خوه، ماشي عيب ماشي حشومه، نتعاونوا بيناتنا. هادشي اللي كاين. طلبوا الله تبارك وتعالى. تابعوا الفيديو. خير الله اكبر، خير ان شاء الله خير. ما تفيعش ياك، ماشي زيت هذا صافي، شي زيت هذاك اللي هذا هو قاد اخويا قاد. دابا يجيو العيالات ان شاء الله يبداو يدخلوا معنا. طلبوا الله يا ربي تبارك التيسير والصدقة مقبولة باذن الله عز وجل، تكون مقبولة باذن الله عز وجل، مقبولة. كلشي 50 50 ديال الطحين، 50 سنيده، 50 اتاي، 50 زيت، 50 مطيشات الحك، 50 ديال التمر، 50 ديال القهوة، كلشي منه 50 باذن الله عز وجل، كلشي منه 50. على الاقل تستافد بعد هذه العائلة. الا كان كل شخص تستافد من الناس المغاربة، كل شخص واحد تقدى واحد تقضيه ديال 50 واحد راه دار الخير كثير. كمل لي يا ولدي هذا، نحس كمل لي باش نبدا السوق. ما تشوفوا هذه مطيشه قلنا منها 50 ياك الاخ، مطيشه 50، طحين 50، سنيده 50، القهوة 50، التمر 50، الحمص 50، الشعرية 50، العدس 50. طلبوا الله تبارك وتعالى الا كان كل شخص يعاون 50 اسره في العام. ولا في رمضان اما عيد كبير خير كبير. الاخت ديالي، الاخوات والاخوان ديالي، نقول من القناة الخير عطينا ويعطيكم خير. تابعونا وديروا لنا j'aime و partage. نبغي هاد السخره هذه كما تشوف تشجع بها ناس اخرين ويتضامنوا ناس اخرين وتضربهم نفس ناس اخرين ويتعاونوا مع خوتهم الدراوش، خصوصا المنطقة الجبلية كما تشوفوا ما عندهم لا معمل هنايا، ما عندهم خدمه، ما عندهم معامل، ما عندهم مصانع. شنو اللي عندهم؟ هو الفلاحه. الا ما صباتش حتى الناس كيبقاو دراوش هنا وما عندهمش. علاش ما نتعاونوش ونديروا اليد في اليد ونعاونوا ان شاء الله هاد الدراوش ونعاونوا هاد المساكين هادو؟ انا التصويره ما غاديش نصور الناس الا غنصور القفه احتراما لبعض الناس، ما غاديش نصوروا الوجوه، ولكن غنصوروا غير القفاف كيفاش نعمروا القفه ومجنا السخره. ونطلبوا الله تبارك وتعالى في قناة الخير يعطينا ويعطيكم خير. ما تنساوش من j'aime و partage، ونبغي هذه يشوفوها بزاف الناس باش الناس تضامن في هذا رمضان مع خوتهم المغاربه. هتشوفوا هنا حط لينا دابا مول الطوموبيل، راه هو طلع، راه هو حط لينا السخره هنا، وباقي ما جاوش الاخوان اللي غيدخلوا معنا. كما تشوفوا هو الزيت الاخوان ديالي، وسنيده، التمر، جنا ديال الكرتونه وجنا ديال العبار. ها هو كما تشوفوا، ها هي هنايا 40 كيلو ديال التمر، وعاد هذا 20 كيلو اللي في الخنشه. كتشوف مطيشه، العدس، هاد الخناشي فيهم العدس والحمص، الطحين، القهوه، الخنشه ديال هادي، هاد القنطار ديال الشعريه، هاد الخنشه ديال الشعريه. اما تشوفوا السلعة هي هادي، هي هادي السلعة. ان شاء الله الله يدير شي حاجة بالصحة والراحه، ودائما ديالي الجاكيت عمي بالصحة والراحة ان شاء الله، ويا ربي تقبل منا هذا العمل يا رب. وجزا الله كل ما يشوفنا ودرنا بصمة في الخير. وقلت لها لكم في الاول القناة راه ما يكون فيها الا الخير. حنا الحمد لله ولا الحمد. اليوم كنديروا في القفه. شنو كديري فيها مالك هذيك القفه؟ واخا كندير فيها الطحين والتمر والزيت. لا ديري باش نشوفوا، ديري عمري القفه نشوفوا. ها البيدون الزيت، 2 يطرو ديال الزيت، ها الطاسه حك تاع مطيشه كبيرة، الشعريه، كيلو شعريه، ها السكر، كيلو دا كيس سنيده، سنيده، ها كيلو د العدس، كيلو العدس، كيلو الحمص، كيلو الحمص، كيلو الحمص، ها كيلو التمر، كيلو التمر، ها الخشب الطحين، كيلو. درتي الحك مطيشه تما، ها دير الخنشه ديالك هما. هذا كما تشوفوا القفه هي هذه الاخوان ديالي والاخوات ديالي. نطلبوا الله تبارك وتعالى هاد الصدقة هذه تكون مقبوله، وحنا ما كنشدوش الوجه ديال الناس احتراما لنا، ولكن كنشدوا اللي ديالنا ما كيخدموا. كما تشوفوا الله يجمع الصدقة كنوريوها باش الناس تشجع، باش الناس تستمر في العمل الخيري. كما قلت لكم راه ما يكون فيها الا العمل الخيري باذن الله عز وجل. شوية مالك انا نزيد ليه هنا هي هذه، قربي هاد الخنشه اللي وراك الفضل اختي باش تزيد هنا. بارك الله اللي عطاهم الخير، الله يرحم والديه والله يعطيهم الخير، امين. ويجعل صدقه مقبولة. واحد الدعوة كتبغي تدوي مع الصحيحة ديالك. امين. الله يعاونهم على وليداتهم. امين يا ربي. انت هي اللي طيبتي معايا الحريره عام الاول، راك عارفوك المتبعين ديالي، راه محطوطة في القناة. اللي طيبت. اي ان شاء الله يا ربي. العام هذا ان شاء الله. امين. عقبال هذا العام نقدروا، ما تعرف حنا دابا درنا هذه المبادرة هذه ويجعل الله خير من هنا رمضان. حنا رمضان على الابواب، بقات لي 5 ايام تقريبا او 4 ايام. المهم الناس مساكن ما باش يفرحوا، اللي غادي يمشيو للسوق يتقداو ولا هذا، حنا درنا داكشي واحد المبادرة بكري قبل رمضان باش يستعدوا الناس ويفرحوا ويدعوا مع هاد الناس هادو. ديروا التمر، هو اخر حاجة هي التمر، اخر حاجة هي التمر. مالكه بقي غادا بال service، اخر حاجة هي التمر. متبعين قناة سميرة غير الخير، حقا الاسم على المسمى، هذه القناة فيها غير الخير، ما عتقوا فيها الا الخير باذن الله. تحية للمتابعين قناة سميرة غير الخير، تحية الناس اللي دخلوا معنا نعيمه البدويه، وشكرا نعيمه البدوية اللي جيتي عندنا في هذا المكان ذبح لك الحولي، في هذا المكان كنفرقوا ثاني العجر كما وعدتك في هذا المكان. اخت نعيمه البدوية قلت لك ما يكون فيها الخير، كما كتشوفوا المتبعين ديالنا وديال نعيمه البدوية كما تشوفوا راه كنديروا فيها الخير. دابا حاليا حنا كنديروا في القفه كما تشوفوا، عطيني القفه الثانية هذه، كنبدا غير الزيت هو الاول، الزيت بسم الله. كما تشوفوا كنبدا كندير هذه الجرة يقصوا لها. ها هو الزيت، عطينا ملك، عطيني بسم الله. داير الزيت، حك تاع مطيشه، باكية ديال الخليطه، دير اختي دير التمر، دير كيلو ديال التمر، واخر حاجة الشوربة الشعرية، العدس، الحمص. هاك الحمص، هذه هي القفه ان شاء الله باذن الله عز وجل. كما كتشوفوا المتبعين ديالنا، كما تشوفوا هذه هي باذن الله. هيا كنقول اخواني واخوتي المغاربة والمسلمين، ماشي حتى نكون ملياردير عاد نصدق، ماشي حتى نكون لاباس عليا عاد نصدق. راه على خرجتي على 100,000 في العام راه كتعاون بها بزاف الاسر، خرجتي مليون 10 كتعاون بها بزاف ديال الناس. الا كان واحد غادي ان شاء الله يستافدوا 50 اسره، راه خير وبركة الحمد لله. نحن الفرحة على المسلمين خوتنا، على المغاربة خوتنا داخل الوطن وخارج الزوج ديالي الله يسهل عليه، والاخوان داخل الوطن وخارج الوطن، بينا نساعدوا وندخلوا الفرحة على واحد اخر. قال لك المسلم اخو المسلم، حتى التبسيمه في وجه اخيك صدقه. كاينه ولا الاخت ديالي، وهذه هي الشريفة اللي دارت معايا عفو الحريره، هي هذه اللي وقفت معايا ودارت معايا الحريره. دابا حنا كنفرقوا الكفة، ماشي ثاني شي رزق اخر على شي حاجة اخرى، ديروا كفه اخرى. مرحبا بك حدنا، ما تنساوناش من j'aime و partage. ما زلتكم بخير اللي كنساعدونا في القناة، وهذا الخير يمون على الجميع يشوفهم. علاش؟ باش يولي واحد الحماس الناس اخرين، ماشي حتى تكون ملياردير غادي تصدق، لا، اي حاجة ساعد بها خوك المسلم، دخل على خوك الفرحة، دخل على خوك الصدقة، راه فيها بزاف الحوايج كيداروا. تحية للمتابعين قناة اخت سميرة الخير وقناة نعيمه البدوية والناس اللي جاو مع نعيمه البدوية. كما تشوفوا هنا فين ذبحنا الحولي، في ديك البلاصة ديال الكراسة، وهذه الطبيعة اللي تسجلتها وهي هذه، والحمد لله. حنخليكم في قناة غير الخير، الله يعطينا ويعطيكم. أخلص نيتك لله وتوكل على الله ولا تستمع لأحد. صافي، قد تصنت لعباد الله، هذا غيقول وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله. تبقى متبع عباد الله اش غادي يقولوا عليك، والذي لا رب سواه لو تبعت أنا عباد الله اش تيقولوا والله لتوقفت عن الدعوة إلى الله منذ زمن، منذ زمن. ويأتيني شيطاني فيراودني بين الفينة والأخرى. عاش كيقولوا سميتو كذا وهذه ولا، والله العظيم ولولا فضل الله عز وجل ابتداء، ثم أن الله عز وجل سبحانه وتعالى يقويني ببعض الأحبة والأصدقاء الذين يشجعون ويقوون ويشدون على العضد. أخي أشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. لولا هؤلاء يعني الله يجازيهم بخير بعد فضل الله سبحانه وتعالى ابتداء وانتهاء، والله لتوقفنا عن هذا العمل منذ مدة. فانفذ على رسلك ولا تلتفت، أخلص النية لله، حاول سدد وقارب أن تصل هذه الأمور والمستحقات إلى مستحقيها، ولا يهمك بعد ذلك شيء. فالذي يطلع على العمل ويقبله أو يرفضه إنما هو الرب سبحانه وتعالى، ولا دخل في ذلك لأحد.